يلتزم اللاعب بجميع قواعد قرارات الفيفا، يشارك في تدريبات المباريات، يشارك تدريبات المباريات، يحترم قواعد النادي والاتحاد، يلتزم تعليمات الاداره، يتعامل بكذا، الا يشارك في اي نشاط على كره الا بعد صوره اذن مسبق، الا يقوم باجراء طبي دون اختار النادي، ان يخضع لاي اختبار فحص طبي، يلتزم بسياسه النادي الاعلاميه، يحترم تعاقدات النادي مع الرعاه، ان يلتزم بالتواجد في مكان زي حدود النادي، كذلك الاغراض ان يختار النادي باي نشاط. تمام؟ وبعدين يستحق اللاعب يا باشا، يستحق اللاعب شهريا مبلغ 25,000 جنيه وستة هذا السكن، يستحق اللاعب عادي 5 تذاكر طيران عادي محترم. تمام؟ رجع خالد وطيب من المغرب، من اللهم صل على النبي، المانيا. تعالى يا عم خالد، مصاب. طيب عايزين نعالجك، تروح المانيا ولا تروح فرنسا؟ جواباتها هقراها لكم دلوقتي. لا انا عايز اروح فرنسا. سافر معاه الدكتور اسامه بتقرير طبي. مش عايز يخش اوضه العمليات. طب اكتب لنا يا دكتور اسامه. والدكتور فرنسي كتب كل ده عليه. رجعوا، المفروض يرجع يلعب، ما بيجيش النادي، ما بيجيش. طب تمرين ما بيروحش. فعملنا له انذار مره 2 و3 زي ما اللائحه بتقول. ما سالش. احنا اللي مقدمين الشكوى اهي. الوضع الطبيعي طول ما عقده ساري هتقعد تدفع ايه؟ مرتبه.